que vous allez bien. Alors, اليوم فيديو جديدة دويرة في الكوزينة ديالي. اليوم ما غاديش نبان دونك فوالا قلت غير نوريكم لا كوزين ديالي باسكو في لاشين الاخرى فاش كانت عندي لاشين الاخرى بزاف كانوا قالوا لي ورينا لا كوزين ديالك بالديتاي دونك قلت نوريها لكم دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا كوزين ديالي جايه من عند ايكيا واخده لي موبل دو المهم كاع لي موبل واخداهم من عند ايكيا دونك هاد البلاكارات كلهم من عند ايكيا صيبتها عند ايكيا كومونديتها جاتني باسكو هادي ما كتاخدش غير هكذاك خاصها تكوموندا من عند ايكيا البلان دو ترافاي من عند ايكيا اللافابو حتى هو من عند ايكيا و سي ان لافابو اللي هو واسع نتوما كتشوفوا يعني كيقد خصوصا الا كان عندك لافيسيل دونك كيقد الوغ غادي نبداو بالبلاكارات ديال الفوق دونك عندي اختاريت البلاكارات يكونوا من هنا جاج فيترين ان فيت تو سامبلومون ومن هنايا مشدودين دونك فوالا وحاجه اخرى علاش انا اختاريت علاش هنا اختاريت الجاج وهنا اختاريت المشدود حيت هنا عندي البوطه دونك البوطه الا شي حاجه ترشات هنايا ما ترش على الجاج حيت عارفين الا كنت كنقلي ولا شي حاجه بحال هكا الا ترش على الجاج غادي يبين الوسخ اكثر دونك حاولوا انا هكا فكرت فيها هما كانوا دايرين العكس في سميتو فاش شفت وانا قلت لهم فاش جاو عندي وخداو لي ميزور قلت لهم ما ديروش ليا حيت انا اللي اختاريت اي حاجه هنايا انا اختاريت كيفاش تكون محطوطه وشنو يكون فيها يعني كل شيء هنايا انا اللي اختاريت لي لومبلاسمون ديالو دونك سي اون كوزين اون فا دير كي سور ميزور هما كيجيو فاش كتشريها كتكومونديها لا يا ربي قبل ما كتشريها كتمشي عندهم كتوصيهم كتطلبي من عندهم رونديفو اللي كتخلصيه واحد 100 اورو باش كيجيو عندك نورمالمون 100 ولا 90 اورو باش كيجيو عندك هادشي اللي عاقل عليه راه صافي عامين ما عقلاش اكزاكتومون مي واحد تقريبا واحد 100 اورو باش كيجيو عندك باش كياخذوا لك لي ميزور يعني كياخذوا لك لي ميزور على حساب الطول ديال الكوزينه ديالك على حسب الطول ديال الكوزينه ديالك كياخذوا لك العبار كله كيجيبوا لورديناتور دونك كيحسبوا شحال بغيتي من ايطاجير شحال بغيتي من بلاكارات شحال بغيتي من تيروارات شحال بغيتي ما عرفت شنو الحاجه اللي هي غادي نقول لكم اللي كتغلي الكوزينه هي تيروارات كيغليو الكوزينه الا درتيو غير دي بورت هكا كيتحلوا كيتشدوا يعني الثمن كيكون صافا مي كان فاش كديري التيروارات كيغلاو دونك هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم فوالا نسيت ما قلتش هي هاد الباب هادي عامين هادي وانا دايره لا كوزين وعامين هادي وانا كنتسنى ايكيا يجيو يحلوا لي هذا المشكل الباب راه مكومونديا نورمالمون خاص يبان في لا فيسيل غير هادشي والشي الاخر ما يبانش خاص يكون بحال هكا كنتسناهم يجيو يصيبوه ليا فوالا دونك هذه هي وحاجه ما غاديش نوريكم البلاكارات وشنو في قلب البلاكارات غادي نخليه لا فيديو الماجه كوم سا تشوفوا ما تجيش لا فيديو طويله بزاف واللي ما بغاش يشوف قلب البلاكارات تو سامبلومون ما يشوف غير لا ديكوراسيون المهم دونك غادي نبدا من الجنب دونك هنا واخده جوج تيروارات وفي قلبهم ان تيروار حتى نحلو لكم من بعد هنايا دايره اون بلانت اللي خديتها هذه اون بلانت صافي لونطون كو عندي مي لو بو دو بلانت خديته من ايكيا دايره في هذه لي فلوكون دافوان هذه خديتها من عند ميزون دو موند اي هاد لي بو هادو دايره لصغير لي في دايره سكر طحين spaghetti ou une petite bougie plante. Ici j'ai mis des petits livres ديال les recettes. وهنايا دايره هاد لو سابليي هذا اللي واخداه من عند ميزون دو موند هذه ما عقلتش منين خديتها فوالا دونك كاينين عاوتاني هادو دايره فيهم الملحه لي غران دو شيا اي les graines اللي كندير لا سالاد ديالي graines de tournesol et tout ça سال بوافر دايره هاد لا بلونط هذه اللي خديت من عند ايكيا وهنا دايره حب رشاد هنا عندي لا ماشين اسبريسو اللي حاطاها هنايا هذه اون بيتيت بونبونيير اللي خديت من عند لا فرفوي دايره فيها دي بونبون
الوغ وهنا دايره هادي كندير فيها الصابون باش كنغسل الماعن باش كنغسل الوانيت تو سامبلومون. وهادي جو بريفير هكا، ما كنبغيش ديك الكيس تاع البلاستيك، كيس نو ماشي كيس، ما كنبغيش هذاك ديال البلاستيك يكون باين، دونك جو بريفير هكا جايه صوبر. هنا دايره هادي فين كنحط ليبونج، غادي نحيدها باسكو ما بغيتهاش دابا. دونك دايره هادي فين دايره هاد القطعه هادي. دايره بيان سور savon pour les mains وديما une crème hydratante pour les mains هادي ديال بايجا باري، ça sent le monoeil. voilà. alors هادي دايره هادي فيها، ما تقولي لي اسين شنو كديري في لي بطاط ديالك. هادي دايره فيها الخروب، ودايره باغي هاد لا بوتيت بلانت اللي انا كتعجبني. هنا عندي un vase qui vient de chez Ikea avec des fleurs, des vraies fleurs ماشي fleurs من الورد الطبيعي ماشي artificiel. وهادو كنت خديتهم من تركيا فاش كنت في تركيا. نورمالمون كنت حتى فوق من الكيزان، وانا سي فغي فاش كنشرب كنحط الكاس ديال الماء ديالي هنايا. هادي دايره فيها تفاح باسكو التفاح هو اللي ما كيدخلش الثلاجه، وسينو هنايا شعله هادي باش تعطي الريحه. هادي دايره فيها لي بات، كانوا عندي جوج وحده تهرست ليا. وهادي سي كوم ان بوكان اون فيت، ولكن فيها قطع ديال البيتزا وسكين ديال البيتزا. فوالا بالنسبه لا ديكوراسيون. غادي ندور وغادي نوريكم الجهه الثانيه. هاد الطبله هادي ايغالمون فيان دو شي ايكيا، دايره فيها un vase avec des fleurs pareil. وهادي une déco ثقيله، اعتذرا ثقيله. خديتها من عند en fait c'est un magasin espagnol quand j'étais à Barcelone en fait. يا ربي المهم هادي كاينه تما كتباع في واحد المغازان اسبانيول M&R je sais pas mais en tout cas il est en Espagne. هادي قوقه دونك هادي هي هادشي كان نهت باسكو ثقيله عليا. المهم بوجي و دي سيت دو تابل. لي شاز ايغالمون فيان دو شي ايكيا. وهاد الطبله هادي راه كتزاد من هنا ومن هاد الجهه، دونك الا بغيت نطولها ونديرها بالعرض كنقدر نطولها ونديرها بالعرض. الكراسه واخداهم ودايره فيهم une galette de chaise, je pense on appelle ça une galette de chaise. و دونك غادي نخليكم تشوفوا لا فيو دونسامبل. وهاد الطابلو هادي لا فوازين ديالي اللي سي اون ارتيست ان فيت، جارتي رسامه واستاذه ديال الفن التشكيلي جو بونس هكا كيقولوا له. دارت لي الطابلو و كيعجبني صراحه، كيعجبني. نتوما شوفوا لا سيناتور ديالها كيحمقني بداجه مع الكوزينه. هنايا دايره ان فيت هادي غير باش ندرق الشوفاج. وهنا هاتكم لا بوبال، دايره اون بيتيت بلانت دو لافونت. هادي جو بونس كو خديتها من عند اكسيون، هادي من لا فورفوي. وهنا الفوق دايره ان بيتي كادر فاش مشيت لسانتوريني جبتو معايا. هنا انا كوزينتي كطلع على البالكون، دونك الا بغيتيو الفيديو الجاي ندخلوا لكم نوريكم كيفاش دايره البالكون ديالي. راه مازال فيه الجهه الثانيه فاش قلت لكم كطلع على البالكون. دونك الوغ هنا دايره هاد العلاقه هادي ما عقلتش منين شريتها، دايره فيها دي بوتي دي تابلي على قبل البنات. هادو خديتهم من بورتو. دايره فيها هاد المنديل حتى هو، وهذا ديال الفران. وهنا دايره اون بوتيت بلانت. وهنا شوفوا هادي البراد مهم ما عرفت شنو كيعيطوا له. دايره حتى هو باش نشربوا. وهنا عندي لو تابي ديال لا كوزين اللي خديتو. كاين ان فيت تقدروا تلقاو، ما عقلتش وليني تقدروا تلقاوه بارتو، تقدروا تلقاوه في سونتر اكور، في ميزون دو موند كيدير الثمن، يعني ثمنه غالي مي سينون مزيان. صافي عامين هو عندي اصلا لا كوزين كامله هي هادي. هاد المنديل حطيتو
لا كويزين كامله هذه تقريبا عامين وهي عندي مشكل واحد معها، هو راكم غادي تكونوا شفتيه، هو هذا المشكل اللي عندي معها، انه كيتنفخ ليا وكل مره كيجيو كيعاودوا يبدلوه. انا ما سوقيش باسكو انا خلصت لانستالاسيون. انا علاش خلصت لانستالاسيون بالعاني؟ باش الا طرا شي مشكل طاح، وقع شي مشكل، هما يتكلفوا بكل شيء اكزاكتومون. هما اشاك فوا كيصيفطوا ليكيب ديالهم وكيتكلفوا بكل شيء. نسيت، هنا عندي هاد لو لوستر هذا ايفيان دو شي كازا، وهنا عندي هنا عندي الثلاجه، والثلاجه دايره فوق منها الميكرووند، ودايره فيها فوق منو الميكرووند، باسكو الميكرووند شفتيو ما عنديش البلاصه فين نديروه لتحت، دونك دايراه الفوق، معلقاه الفوق. فوالا دونك معلقه الفوق وصافي. دايره فوق منه اون بوط دو غاتو، دونك تلاجتي عاديه جدا. صافي دونك هذه هي الكوزينه ديالي. جيسبر تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي لايك ولي كومونتير وتشتركوا في القناه، pourquoi pas. دونك فوالا هادشي اللي كاين.